اي عيني يا عنيد يا يابا. هذا اسمه عنيد سعيد عويد. وين يسمعوني؟ وين راح القى الميزانية؟ 1000 مرة قلت لهم لا تودون مناطق زراعية يلحون ويجيبون لهنا، ودوني اقضيه نواحي. يا للبيت يا صديق، يا هلا بالصديق، يا هلا ومرحبا، يا هلا. السلام عليكم. هلا عمي بعد عمك. شلونك عمي؟ يا هلا ومرحبا وكثير الهلا. خو ما ازعجتك؟ والله شوية ازعجتني، قعدتني من الغيلوله مالتي. قيلولة؟ إيه. من جماعة القيلوله. اي اموت على الغيلوله مال الظهاري. الحمد لله. إيه. ها عمي تفضل. عمي اعرفك بنفسي، انا بالكهرباء. يا اهلا وسهلا عمي. البارحة دفعنا الفلوس مال انتم مو جماعة المولده صفرة يا غيركم. عمي عمي يا صفرة. كانتم هاي الخضراء، يمكن المولده الخضراء اللي بصفحتنا من هناك. لا عمي يا خضراء يا صفرة، شنو traffic light هو؟ لازم انتم هاي خوش طنبيرية وروح ابوي. عمي انت ما تقول لي على كم واحد مشطل؟ انا على 6 مولدات، شنو على مود الغيوله مال روح ابوي. والله كتلنا بالغيلوله. كانت عرفتكم، بس لا هاي المولده جابوها ذاك اليوم، عندي خبرها، بس انا اقول لك ال wire ما ينوشه. هاي الخرسه؟ ايه ما لها صوت. اي عمي ترى مو احنا. كانت عمي كهرباء شنو يا راح اذكرك بشيء قديم. بس اريد اتاكد من الاسم. ايه انت عنيد سعيد عويد؟ انا عنيد. ايه انا عنيد، كلش عنيد، وانا جاهل. إيه؟ سموني عنيد، اعاند حتى ابوي الله يرحمه عنده. ايه بس يعني اسمي عنيد. لا كاتبيك يعاند، لازم ما تدفع. لا شلون ما ادفع؟ انتم وياهم بس قل لي. احنا الكهرباء الوطنية. ايه مدعاني حبيبي الله يسلمك. الوطنية يا هلا عزيز حبيبي، شميت ريحتكم الوطنية بنفسها. اي لبس الاصلية يا جماعة، ولا داخله بدماغي. حقك والله حقك، من زمان تعرف طرق مسدودة الوطنية، واحنا فردي وزوجي سياراتنا ما نقدر. بس عيني ذكرتني بايام الموبايل. الله يا محمد الحمد لله جينا بعد. جيت الوطنية بنفسها. الوطنية والله هاي ام الوطنية، قل الوطنية. الوطنية هاي تنتري تموت تساعد مولد ما تموت. يا هذا الوطنية شلون عندي ذكريات وياها. والله لو عندي هسه خروف اذبح لك على شيتك. لا الله يسلمك يا جماعة. الوطنية الاصلية. حقه ما يصدق من زمان ماكو. ويا جماعة ولا دخل الوطنية الاصلية. اوقف خلي احول. انا ترى تعبت والله تعبت. الوطنية الاصلية. الاصلية ام العود. ام العود بعد شنو؟ لا مو مثل هاي المولده ام الكلاص. ام الوطنية. تعال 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 تفضل. لا عمي ما اريد اتاخر. لا تعال جواي التكيه خلينا نتكك بالحكي. اذكرك بالذكريات. الذكريات بس جيب لي هاي الوحدة هاي السبلت مالي. عمي هاي عوفه بعد جت الوطنية بعد. جت الوطنية. اي ولا اصدق جت الوطنية من سودة علي. حبيبي تعال تعال والله قهرني. يا ابويا خلنا شملنا، خلنا شملنا. الله يسلمك عمي، خلنا شملنا. رحم الله والديك. ابويا الوطنية يا الله، ابويا عزيزه علي، ابويا عمد عيني ودرس قلبي، ابويا خلنا شملنا. حقك حقك مو مصدق ولا مصدق اليوم تجيلي الاصلية هاي. الاصلية ام العودة. ام العودة عمد عيني ودرس قلبي. ولد ابويا جيب لنا روبه بعد عمك. لا شلك بالروبه؟ لا مو هاي ساعدنا على الغيلوله. مثل مسكنات. مسكنات روبه شوية غيلوله. جيبي روبه ومخده. ايه بارك الله. روح يا عمو تعال. بوسه. هلا. لا نتلش ترى هاي وطنية. روح ابويا روحي. هاي بنتك؟ لا هاي حفيدتي. ما شاء الله. اي روح ابويا روحي. شو ما تحكي شنو على المولد وخليها؟ لا على الهزاز. الحمد لله. هاي اصلية لو هاي اصلية من امها. من امها. قضوق قضوقها. طيبة؟ والنعم منك. ليش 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 ليش؟ ليش هيك ويانا الوطنية؟ ليش هيك ويانا؟ لا والله احنا ما نقصر، بس تعرف انت شو تقصرون؟ شو تقصرون؟ الحاسوب. الحاسوب بعين المعود. اي والله الحاسوب دق دق مو زين. إيه ليش خويا؟ خويا القطع مو زين، خويا اردنشك، خويا القطع مو زين، خويا اردن وياي، لو لا صدق يا ناس راحوا بعد وطنية عمت عيني. ولا مصدق ولا داخل دماغي، وطنية بنفسها شايت لي. نفسها والله. يا جماعة بني فخمة وروح ابويا فخمة. يلا كنا للطريق. ليش يسعونا؟ ليش بنص الطريق وترحون الوطنية؟ ليش؟ قول لي عمي اريد اتاكد، عنيد سعيد عويد؟ يا عنيد جبيح سعيدي. قول لي عمي انت تستهلك كهرباء هواي؟ يا وينه، انا مخلي لي 4 مولدات على مود القيلوله. زين انت بالزرع عندك خنزيره؟ ايه عندي خنزيره. من هاي طالع على 10,000 خنزيره ديون. عمي اشغلها على الديزل يا 10,000 ديون. أيه. مولد غاز مش عليكم انتم. الوطنية تنساها؟ ايه اكيد تنساها. يا وين اشياء الوطنية؟ عمت عيني على الوطنية. ايوه عندك 5000 تجاوز. تجاوز ماخذ كيبل من ذيك الجهة. كيبل؟ صح احنا اصدقاء وهي الوطنية، بس انت متجاوز ماخذ منك. الوطنية حقانيا الوطنية. خوش. وبعد 10 ديون. 10 ديون و5 تجاوز. 15. زين وعندك الرسمي 50,000. هو الوطنية. عمت عيني الوطنية. يلا ما يخالف. يا وين الوطنية و50,000 عمي؟ 50,000 هاي الرسمي. و10 ديون. هاي 60 و5 تجاوز و5 مال تاكسي، اعطيني 70. 70. اعطيني اللبنة شوية بعد عمي. شنو؟ اللبنة شوي. راح تحول؟ لا قبل اشرب لبنه حتى اخذ شنو؟ غيلوله. غيلوله، والله كتني بالغيلوله. والله سويت لي واهس. قول لي هاي مال غنم لو مال هوش؟ لا مال هوش. قل لي هاي مال شنو؟ هاي فلوسكم 75. هاي مال شنو؟ انتم مو صارفين كهرباء مو؟ لا ما صارفين. الكمبيوتر كاتب هنا 65 عنيد سعيد عوي. شال كمبيوتر ما اعرف الا صخيم الطين. شو السبب؟ روح ليه تحاسبني؟ جاي الكمبيوتر وروح حاسبه. الكمبيوتر ما اعرف يطل وادم كرهبه. يا كمبيوتر رسالة شعرية. الكمبيوتر مو الوادم حفصفت عمي، بعد عينك حفصفت الوادم. عمي تدللون ان شاء الله. بس نسمعكم بالتلفزيون. يا حالات لسانكم شلون يلعلع. يا سنزف البشرى. دائما تطلعون بالتلفزيون شلون حكيكم معدل. كله سنزف البشرى سنزف البشرى، ما تزوجون بشرى وتفضوني. اي هاي مالتكم سنزف يا تزفوني. يابا احنا نقدر نزفها بس سيارات ماكو، ننتظر سيارات الزفه. تلتني بشرى ما تعرسونها وتفضوني بشرى. ان شاء الله جت قسمتها. عمي الله الله بالمواطن بعد عمي. احنا ايش عندنا غير المواطن يا عمي؟ وين نابتونا بالمواطن انتم؟ عمي انتم المواطنين لازم يعني لازم تصبرون، لازم تضحون. ايش قد لازم يصبر. ايش قد عمرك؟ 75. ايش منتظر ما تروح؟ وين اروح؟ لا يعني خذ راحتك كافي، اطلع تقاعد. اطلع تقاعد. اقول لك اكو رجال كبير قبل كان يجينا ما شاء الله من يجي صعجة الوطنية، اجوا بالكهرباء نشيل الفيوزات وهاي الشطرات كذا نشيلها، يجيبك يا سبحان الله. جمعة. اي جمعة هذا ابويا. انت ابنه؟ هو شنو وين صار؟ قام يهرب. لا عمي عيب، ترى التهريب عيب ما شاء الله. هسه الحكومة لازم الحدود لزم لا حد يهرب، عيب عليك. لا مو يهرب بضاعة، هرب نارية. اي مو كبر قام ينتف، فقال له خذ راحتك تقاعد. طلعوا تقاعد. هسه انا الجمعة بدا لبس عقد، ما اقدر احكي هواي. خاف يطلعوني. اي تخاف من الكربروتر. اي والله. اي بعد عمي 75,000. ها؟ اذا ما عندك اعطيني 80 انا اصرف لك. عمي وش اعطيك انا؟ عندي صامل الوطنية. إيه؟ عود نعطيكم فليسات. يلا عمي روح الله وياك. عمي حتى لا تتعبني، هاي ورقة مهمة. والله تدفعها احسن لك، ترى يقطعوا من الرئيسي وتروح عليك الغيلوله. وهاي الربا مالتك. اي رحم الله والديك ما تقصر. يا الله في امان الله. في امان الله. الله وياك يا اهلا وسهلا. يا يابا يا ابويا يا سعيد، غيلوله ب 75,000 اخذ لي روب احسن لي. هاي الغيلوله الاصلية، لا وطنية ولا هم يحزنون. يابا يا ابويا، يا يابا يا ابويا، ما حد سال علينا، كتلنا الحر يا ربي. هسه مو حر، هسه احنا متواعدين نسوي حار. متواعدين؟ وين متواعد؟ انت تغسلتي وين كنت؟ متواعد صار لنا ساعتين ما حد جانا. يا اللي جينا يا يدري بالي علينا يا شوف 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 يا ولد يا ولد. شكو ايش بيك تصيح حجي؟ ايش بيك وين قاعد انت؟ طبعا ماخذ راحته على التبريد ابو التبريد. شكو شو تريد حجي؟ التبريد ما شاء الله البخيخ. شوف البراج وين واصل الهامته. ما شاء الله بارك. ما قلت هاي الوادم شنو شو تريد واقفة؟ يا ادري انا موظف من حقه اقعد على التبريد، شو تريد يابا؟ شنو الزم لكم وهفي وهفي لكم لو احط لك مكيف؟ هاي حالك حال العالم توقف. عمي على كيفك. الساهل انت مش عراقي. اي انا عراقي وابن عراقي. شو يدير بالك علينا. اقول هذول هم جماعة احنا صحيح اخوت بس غير شو بالكم علينا. ادري شنو اعطيك فلوس اعطيك راتب. كانت لا تحيل لا تربط انت. عم انا رجال موظف كل شيء ما بيدي لا حل ولا اربط. المدير هو يتفاهم وياك. ولك انت قاضي على البخيخ واحنا كاتبنا الشمس. شو نسوي لك يابا على البخيخ؟ روح. اوف شلون بشر. تعال تعال تفضل. شنو لوسه؟ من يصيح؟ ماكو احد. الله يخليك. ايش عندكم هنا؟ استاذ الشيخ معود بالمروه. انتم جماعة العقود؟ اي نعم. طبعا شغلتكم انحلت ان شاء الله. ان شاء الله. انتظروني في الباحة الخلفية وراح اشرح لكم التعليمات. يا الله. ما شاء الله ما دام بيها حباحه خلفية راح يحلها ابو الباحة. امشوا للباحه. باحكم البين. يا يابا يا ابويا تعالوا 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 تعالوا. ايش تعبتوا ده؟ هو قال هنا تعالوا اصطفوا بالباحه، ما يدري انا من الباحة نايم هنا. موش تخلوني بوجه المدفع. احكوا. كنا مشاكل، كل عندنا مشاكل. اي دا كلها حنقولها، كلها دا عن حقوقكم. كنا نحكي. يلا تعالوا انا اسوي ايش ورانا. تعالوا. اوه استغفر الله. شو ردت؟ استاذ لا تدير لهم بال، ما لك شغله بهم حتى لو يحجون. شلون ما ادير لهم بال؟ بابا العالم حقها، تريد تثبت نفسها هم على العقود، يريد يثبتون نفسهم. يا استاذ نعطيهم رواتب من جيبنا، احنا ناس موظفين. ماكو تعليمات ولازم اقول لهم اياها. تعال وراي. يلا استاذ شوف. يا يابا يا ابوي انقطع نفسي. قلتم صقيت كذي وتعبنا. شلون ما نتعب احنا؟ وين راح؟ هسه هم يا يثبتونا يا يطردونا، يعطونا حل. يا الله السلام عليكم. اهلا وسهلا استاذ. شلونكم عيني؟ استاذ بدون زحمة عليك. نعم. شا انت من قلت لنا روحوا للباحه شو طاق قلبك؟ ما ظل واحد ما نشدناه. وين الباحة؟ يا معودين اهل الغيرة وين الباحة؟ تالي تطلع الباحة موقف مال سيارات. حضرتكم انتم متجمعين وين نهاية الدوام؟ ايه. وسالفة ادارة تنتظرني، فان شاء الله كلمتين راح اسمعكم اياها حتى ترتاحون. هو اسمعنا بكت بها حضرتك. لا ان شاء الله. بصراحة انتم اهل العقود، يعني كان بودنا نثبتكم، ولكن مثل ما تعرفون لا اكو درجات وظيفية شاغره ولا تخصيصات ماليه. بس انا عندي مقترح وراح اقدمه للوزارة. حلو. وهذا المقترح يعني ينص على ما يلي. هاي ما دام بيها ما يلي وباحه لا تعيننا وروح ابوي. ان شاء الله. اولا على كل موظف او موظفة راح ندق له رقم فردي او زوجي. وهذا الموظف دوما يكون لو فردي لو زوجي، حتى شنو نخفف العبء على الدائرة. استاذ الله يخليك، احنا موظفين لو جايين نفول بنزين. اخي اذا ما يعجبك فول من غير محطة، قصدي داوم غير دائرة، فهمت؟ ايه كمل يا بعد هلي على ما يلي. استاذ انا صار لي سنتين عقد، مكافأة واحدة ما حصلت منك. اخي خلي هسه ندبر راتبك وبعدين فكر بالمكافآت. اي والله لاعب حقك استاذ، شنو سالفتكم انت مكافآت؟ خلي يدبرون راتب هسه، المكافآت تعرف اهلها، لا ابو ذنب المكافآت. استاذ كمل على ما يلي. رابعا استاذ ممكن في سؤال؟ تفضل ابني. اريد اعرف شو وقت تقدر على البطالة؟ طبعا اخي سؤالك جميل وسؤال منطقي وخارج تغطيه. متى سنقضي على البطالة؟ عندما هذا بالخطجة. مرخصتكم. مرخصتكم حجي. اخوان فيما يلي ايه راح يعينونكم وين؟ بالباحة.